يسار فرطة دعاء الفرطة ورافعك إلي جل بكتنتي ورافعك إلي جابا جوفا أستاذ شيخ نقافتي وانت كله قافيت أنا سقافت نقافتين دي بس أنا قافيت أنا سقافتي متوفيقي أفان الدنيا عندنا جيران سنينجي ناس سقافت جيران دفع دفع أيه دفع أوبسي دا حمزة حافظة أوبسي حافظة أوبسي دوبا قامو إني متوفيك أخنا نتخيط بول الحمد لله رب العالمين نتي قرآن قرتي أكت فسر النقمنا أكت ربين أكت النبين كينيت النبرسيسان أكت سمواجين قرآن اللغة أفان عربات بو إمالي أفان الدنيا تتيمت أفان قلبار رأيتين دلغن قرآن اللغة أفان عربات بو متوفيك قابا جروخان إيجا أجيتش تفرد تتاد مالي ورافعك إلي مالي بجا توكو كان لما رسول ربي عليه الصلاة والسلام ربي القرآن كان النبي محمد رتب بوسى تفسير كان صحابة يرى برسيس أكم جديني إنسان دي جيت مو دي أتفسر مو مال تفسر يولك كي نبي محمد ينفسر روح جيت تا إرجع ربي خجيب سيف تجرتان مو راجن سيك سيكن أكت إرجع ربي دراسة فودورة تاعه تفسير كان معنا تيغني كتغنن رجع قدين كأنف طيب إيجانا أوبي ورافعك إلي مالي بكتن همزان إيس بكتن لا ريفون تناي يروا أجيب النواتين تلو ورافعك إلي خنا كم غوتا ما متوفيك اتديسا ورافعك إلي خنا كم غوتا مالي كانسا دوارا والفردا حتى علمنا ما يرى رفو منابان أكا غرتي دعاته الله لم يرى رفو علمنا ما علمنا ما كدوات اللالمو رب ما ندبت القرآن خيستت ربي لبوتك والتي لم تموت في منامها جيد دبت كان كم قوت أديرو غريسات هذا إن أتول مرة سدبل ولا ما سدبل يساتي مالي أكن سنجي خان أفان ميز أوبس زين بك أوس